السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة. شنو شعورك وانت اليوم خسران بارضك وملعبك؟ روح لاعبية طبعا، احنا مستانسين انهم فازوا، بس خلي يتذكرون الاثنين دائما. ترى وايد انا اقول نمشي. ان شاء الله يعني نقدم مستوى زين وفيه امل فيه. ما العربي يظل الزعيم، اذا خسرنا اذا فزنا كل الاحوال زعيم. طبعا انا اشجع نادي الساحل العريق. يا حبيبي يا حبيبي. عادي، ترى الحياة فوز وخسارة يعني. انت زعلان؟ جيت عشان انتقم من القادسية والنهاية انتقمت، وهذا حديقة مقبره قادسيه. هذا قادسية ما تفوز، هذا أول شيء، ثاني شيء هذا ملعبك أرضك، خسارة 1-0، شنو تبي؟ ما ادري، لازم ترجع. الفوز ثالث يا ان شاء الله. عرباوي ما يخاف. عرباوي ما يخاف من احد. علينا بابا. عتب على الادارة بس حق القادسية، حلو؟ هذه اعذار. لا مو اعذار، يعني امانه مباراة قوية ضد العربي تبعد عيد الرشيدي ليه؟ محمود مرضي هني صح؟ واللاعب هني قدامه، شلون تسلل؟ بفهم وايد تفلسف، يعني ما له داعي، انتم لعبكم خايس، انا شكلي خسران اول شوط. خسران خسران، بس انت قول الحق، حكم غشاش. الغش الغش الغش. حكم من تحت الطاولة، يعني واضحة جولين مشي لهم. ما اتوقع الحكم يسوي كذي انت. شوف الحكم، والله الحكم ما ادري. زين يمديك. حكي فاضي، والله حكي فاضي. يقول كلمة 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 عنده. اي كلمة عند حق. ارضك وملعبك خسران. حق الحكم، حسبي الله ونعم الوكيل. الله يهداك، الله يهداك يا اغلاط تحكيميه ما يرضى، ما نرضى. اتحاد كاس اتحاد. شنو شعورك؟ مستانس ولا وقاعد تنافس على الثاني؟ مستانس. اكيد مستانس، لانه اللي قبله هم طنزوا علينا طنزه والحين فزنا عليه. بدون ميسي القادسية ما راح يروح بعيد. وبلاتيلو ونيمار، قادسيه ما يفوز على العربي. اليوم الفوز لنا، المرة الجاية الفوز لنا، واللي بعده فوز لنا.